Bonjour, bienvenue à notre chaîne Défi Technologie. Dans la vidéo, on va voir comment coloriser une cellule au niveau du grid view suite à une condition en ASP.NET. فقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا ونبداو على بركة الله. بالنسبة للفورمولار عندي فيه جوست grid view. Et au niveau du code behind, درت la méthode سميتها remplir grid. Le rôle d'elle, c'est de charger le grid view les informations les indiquent la table produit. Donc on va travailler à la gestion des produits. Et l'événement load ديال la page درت appel la méthode هذه. بالنسبة l'application ديالي c'est déjà exécuté. Donc غادي نمشي للnavigateur باش نشوفوا le résultat. Le voilà. فهاد لا كيستيون اللي غادي نخدموا عليها في هاد لا فيديو فهي ما كتكونش سوفون في لي فيكسامات فان فورماسيون مي كتكون يعني دو طون ان طون كيحطوها هي تري فاسيل يعني باغ اكزومبل حنا في هاد لو كا ديالنا غنخدموا على لا جيستيون دي برودوي كيقول لك باغ اكزومبل غتشوف لي فارتيكل اللي عندهم لا كونتيتي كبر من واحد العدد باغ اكزومبل 50 ولا 30 ولا لو مونطون ديالهم مثلا ايكال كذا وانت داك واحد لا كونديسيون صافي ça marche. يعني ملي كتحقق ديك لا كونديسيون انت تدير لا ميس ان فورم بحال الشكل ديال الاكسل تندير دي كونديسيون تندير دي ميس ان فورم سويت ا دي كونديسيون اوكي دونك سي لو ميم اللي غادي نخدمو حنا اوجوردي يعني بالنسبه لا كونديسيون اللي تيعطيوك هما راه تيعطيوها لك ديجا واجده يعني تتشدها وتكتبها كيبقى لك غير انت تعرف كيفاش تكولوريفي واحد لا سيلول في الجريد فيو في لا اس بي ça marche. Alors هنا فاش تكون عندنا بحال هاد لي كا هادو يعني دي ميس ان فورم سويت ا دي كونديسيون فاش نمشي للجريد فيو وتنخدمها في ليفينمون اللي هو رو داتا باوند دونك تندخل ليفنتس وتنمشي رو داتا باوند فوالا كندير عليه دبل كليك. الوغ هنا انا في هاد لو كا غادي نشوف لي فارتيكل اللي لا كونتيتي ديالهم كبر من 15 لي فارتيكل اللي عندي لا كونتيتي ديالهم كبر من 15 هما هادو هذا لي نوفو و اوبو اوكي دونك هنا برومييرمون خاصني ندير واحد لا بوكل على كاع لي فانفورم بلوتو على كاع لي راو اللي عندي في الداتا في الجريد فيو دونك غنمشي ندير لا بوكل فور ايتش وغنقول ليه جريد فيو راو ار ان جريد فيو dot rows ok ensuite onglet if il a كانت r point self 22 point text كبر من 15 tout simplement donc هنا علاش درت 2 لان tout simplement هنا عندي 0 وهنا 1 وهنايا 2 ok et puisque هنا la quantité c'est un entier et هنا عندي texte donc خاصني ندير la conversion donc غادي نقول ليه int dot parse tout simplement ok غادي نفد لا بارونتيز هنا باش ما يبقاش لي ان بروبليم وهنا غادي ندير الريزولطا يعني فاش غتحقق لي هاد لا كونديسيون غنقول ليه هاد r.self pardon r.self de 2 point الباك كالر ديالها غتعطيه باغ اكزومبل لا كولور روج كالر بوين ريد سي بون بالنسبه في الامتحان راه هما تيعطيوكم لا كولور اللي بغاو سي بون الوغ هنا بالنسبه لهاد الكالر هي نورمالمون ما غاديش تطلع باسكو خاصكم ديروا نيم سبيس لو سيستم بوين دروين اوكي دونك سي بون هذه هي لا كونديسيون ديالنا مانتونو غادي نانجستري وغادي نعاود نافيشي سي بون دونك هذا هو الريزولتا ديالنا كيف كتلاحظوا عطاني لي نوفو و اوبو باسكو هادو هما اللي عندهم لا كونتيتي كبر من 15 دونك لا ريبونس راها تري سامبل يعني كيبقاو هادو غير دي فاستيوس سي تو غادي نوريكم حتى حاجه اخرى كيفاش ديروا ان ميساج دو كونفيرماسيون و كيفاش نديبلاسا من باج لباج باسكو لي ميساج دو كونفيرماسيون هنا ما عنديش بوسيبيليتي كيفاش نديرها اوكي باغ اكزومبل غادي ندير واحد البوطون je sais pas غادي نسميها par exemple معرفتش غنسميها déplacer par exemple انا فاش بغيت نكليكي عليها par exemple يطلع لي un message de confirmation يقول لي واش بغيتي déplacer vers une autre page الا درت وي غادي يديني vers une autre page الا درت نو غادي نبقى في لا باج ديالي دونك فاش كنبغي نديرو un message de confirmation هادي لا بلوبار ما كيعرفهاش وهي سي très simple و parfois كيطلبوها في لي فيكساما دونك tout simplement تمشي للبوطون
وتمشي les propriétés ديالها وتمشي la propriété اللي هي on client click je pense voilà هي هذه وتنكتب return وتندير confirm في du code javascript وتمشي تندير يعني le message اللي بغيت نقول ليه مثلا voulez-vous déplacer c'est bon وغادي نفوت وندير point virgule وندير entrée maintenant باش نقدر نديبلاصي vers une autre page كي خاصني نكري واحد لا نوفيل باج فوالا هي هذه غادي نخليها في لو ميم نون دونك هنا عندي une nouvelle page ça marche غادي نرجع لا باج ديالي فوالا فاش غنكليك على هاد البوطون الى درت وي كيغادي يديني فيغ لا باج اللي هي ويب فورم دونك باش نقدر نديبلاصا من باج لباج في لا اف بي تنستعمل response.redirect دونك هاد response.redirect فهي كتمكنني باش نديبلاصا من باج لباج وهنا تندير لو نون ديال هذيك لا باج تو سامبلومون ça marche يعني تندير لو نون ديال لا باج اللي بغيت نديبلاصا لها سي تو maintenant غادي enregistrer et غنعاود نيكزيكوتي pour voir le résultat. Alors, غادي نكليكي البوطون déplacer. إلا لاحظتو عطاني un message de confirmation voulez-vous déplacer غندير cancel غنبقى في لاباج ديالي نعاود نكليكي غادي ندير OK. إلا لاحظتو داني vers la page اللي هي webform1.aspx. C'est bien. Donc, c'était la fin de la vidéo. J'espère أنكم تكونوا استفدتوا منه. بالنسبة للكود سورس غادي نخلي لكم في la description ونتلاقاو في la vidéo الجاي إن شاء الله. À bientôt.